ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل الغريبه الناعمه بتدوب دوبان. هنعملها كده كمان بالكوب والجرام، وهنعرف كل اسرارها وطريقه سواها، وهنعملها بالشكل الجميل ده. متقلقوش، مش هتكون بتجزع وتكون مظبوطه معاكم. ودي بتكون اول حاجه نعملها من نواعم العيد، فما تنسوش بقى فولو لو اول مره بتشوفوني، وتفعلوا زر الجرس على الكل، وتعليق حلو زيكم علشان يوصلكوا كل جديد انا بنزله. فيلا بينا عن الطريقه، نسمي الله. اول حاجه بتكون معايا كده السمنه، وبتكون كده ساقعه وطالعه من التلاجة. دي 300 جرام كده من السمنه، بما يعادل كوب معياري، كوب ونص. السمنه بتكون ساقعه ومتماسكه كده معانا، ما بتكونش ساقعه قوي، ما بتكونش على درجه حراره الغرفه. لازم تكون ساقعه وطالعه من التلاجة. فببتدي اضربها بالراحه في الاول علشان المضرب، وبعدين اضربها كده بضرب جامد لحد ما تعمل فوم بالشكل ده وتفتح وتبقى بيضة. طبعا احنا ما بنخلطش السمنة مع السكر في الاول، احنا بنضرب السمنة الاول لحد ما تفتح، وبعدين بنضيف عليها السكر. السكر اللي ضفته 150 جرام، بما يعادل كوب، يعني ناقص معلقتين بالظبط. هبتدي بس اخلطهم بالسباتيولا كده بشكل عشان احافظ على السكر ان هو ما يطرش معانا. طبعا الاسباتيولا كل شوية نستخدم ان احنا نشيل الجوانب علشان نضربها كويس مع بعض. هبتدي بقى ارجع تاني اضربهم لحد ما يعمل فوم كده ويبقى شبه الكريمة، وهبتدي الم بقى كل الجوانب. ضفت بقى كده هنا نص كيلو من الدقيق. طبعا الدقيق بيكون منخول كويس اكتر من كذا مرة. وضفت كده معلقتين صغيرين من اللبن البودرة، وشوية كده من الفانيليا برضو البودرة. لميت كده العجين معايا بالسباتيولا، وبعدين كده هرجع تاني اعجن بايدي. طبعا بتكون العجينة معاكم مفرولة بالشكل ده، ما تقلقوش منها، هي بتتعجن شوية. في الوقت ده بكون غسلت ايدي، وهبتدي بقى اكور العجين وهضغط عليها. لاحظت فيها ان فيها تشقق، فبنرجع تاني نعجنها. لو فيها اي تشقق مش هتشقق تاني معاكم باذن الله. هنختبر اول اتنين كده، لازم نختبرهم في الفرن عشان نشوف درجة الحرارة مظبوطة او لا، او اذا كانت بتفرش او لا. طبعا الحمد لله ما فيهمش اي حاجة. هنا بقى جبت الميزان عشان ابتدي اعمل كل كورة بنفس الوزن. هبتدي بقى اعملها كده 15 جرام، ولو حابين ممكن تصغروها اصغر من كده، ممكن تخلوها 10 جرام. ابتدي بقى اجيب لوز كده، وبدأت اقصه كده بالمقص لنصين، وهبتدي بقى احطها في النص كده بالشكل ده، اضغط ضغطة خفيفة، وبعدين هحط المكسرات فيها. ممكن نستخدم لولي، وممكن نستخدم شوكولاتة شيبس، اي حاجة انتوا حابينها. انا ضغطت ضغطة كده بطرف ايدي، وبعدين هحط فيها المكسرات، وهكمل باقي الكمية بالشكل اللي انا عملته معاكم. وهبتدي بقى ادخلها الفرن، وهنقول على التسوية، بس هنشوف الشكل ده الاول. جبت كورة برضو وكورتها، وهبتدي اعمل فتحة كده، فجوة كده في النص بصباعي، وهبتدي اضغط عليها عشان تكون الحواف مظبوطة، مش ضغطة قوي بس تكون ضغطة خفيفة. وهيطلع معانا بالشكل ده. عشان هنحشيها بقى بالروزيتات الشوكولاتة، وبالشوكولاتة الخام هنكون مسيحينها. طبعا هتشوفوا كل ده في الفيديو. هعمل بقى واحدة كمان للتوضيح. هبتدي بقى اضغط كده بصبعي، هعمل كده فجوة في النص، وهبتدي برضو اظبطها بالشكل ده. هنا انا خلصت كل الكمية اللي معايا. هبتدي بقى ادخلهم في الفرن، وهكمل الباقي. بعد ما طلعت الفرن، احنا هنا سويناها على درجة حرارة 150، بتكون اهدى درجة. بتكون يعني اهدى درجة القريبة عشان تطلع مظبوطة، وبتكون لونها اشقر كده من تحت. طبعا احنا ما بنزودش عن 15 دقيقة لكل جرام من الغريبة، على قد عدد الدقايق. يعني لو هي 10 جرام بتبقى 10 دقايق في الفرن، ولو هي 15 جرام بتبقى 15 دقيقة في الفرن. فاتبعوا الخطوات ديت. هندخل بقى على مرحلة التزيين. هنا بقى انا زينتها بالشوكولاتة نص كده. وهنا برضو انا كنت سيحت شوكولاتة خام، ما فيهاش ولا زيت ولا فيها اي حاجة، بدون اي اضافات. هبتدي بقى احط شوية كده في النص، وشوية اعملهم في الاطراف بالاجناب. وممكن نضيف كمان مكسرات زي السوداني، نحط كده شوية من الشوكولاتة وشوية من السوداني. وهبتدي بقى اكمل بقية الكمية. وجبت بقى روزيتات كده من الشوكولاتة وزينتها، وطلعت بالشكل الجميل ده. طبعا ما تخافوش من السكر بتاعها.
بيكون مظبوط معاكم وبتبقى طعمها جميل. انا ندمت ان انا ما عملتهاش كلها كده، بس هي طلعت بصراحة يعني روعة جدا. بتمنى تجربوها وما تنسونيش بقى في فولو ولايك وشير، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد على خير.